أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اذان گرامی، بعثت کی رات متبرک راتوں میں سے ایک رات ہے. کتاب مفاتح الجنان میں شیخ عباس قومی نے امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک روایت کو نقل فرمایا کہ امام فرماتے ہیں کہ رجب میں ایک ایسی رات ہے جو ہر اس چیز سے بہتر ہے کہ جس پر سورج چمکتا ہے، اور وہ 27 رجب کی رات ہے کہ جس کی صبح پیغمبر اسلام مبعوث پر رسالت ہوئے. میرے شیعوں میں سے عمل کرنے والے کے لیے اس شب میں 60 سال کے عمل کا ثواب ہے. اور جب امام کی خدمت میں عرض کیا گیا کہ اس رات کا عمل کیا ہے، تو امام نے فرمایا کہ جب نماز عشاء انجام دے دے تو پھر لباس خواب میں چلا جائے، اور آدھی رات سے قبل جب چاہے بیدار ہو، اور 12 رکعت نماز پڑھے. ہر رکعت میں سورہ الحمد کے بعد چھوٹے مفصل سوروں میں سے ایک سورہ پڑھے، اور جب نماز سے فارغ ہو جائے تو پھر بیٹھ جائے اور 7 مرتبہ سورہ حمد کی تلاوت کرے، 7 مرتبہ سورہ معوذتین یعنی سورہ ناس اور سورہ فلق کی 7 مرتبہ تلاوت کرے، اور پھر اس کے بعد 7 مرتبہ سورہ اخلاص یعنی سورہ قل ہو اللہ کی تلاوت کرے، اور 7 مرتبہ سورہ کافرون کی تلاوت کرے، اور پھر اس کے بعد 7 مرتبہ سورہ قدر یعنی سورہ انا انزلنا کی تلاوت کرے، اور 7 مرتبہ آیت الکرسی کی تلاوت کرے. ان تمام سورتوں کی تلاوت کے بعد اس دعا کی تلاوت کرے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی لم یتخذ ولدہ ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر. اللهم إني أسألك بمعاقد عزك على أركان عرشك ومنتهى الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم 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 وذكرك الأعلى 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 وبكلماتك الطامات أن تصلي على محمد وآله وأن تفعل بما أنت أهله. اپنے اپنی حاجات کو خدا کی بارگاہ میں پیش کیجیے. اذان گرامی، امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی معروف زیارت، زیارت امین اللہ کی تلاوت کی جا رہی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیک یا امین اللہ فی ارضه وحجته علی عباده. السلام علیک یا امیر المؤمنین. اشہد انک جاہدت فی اللہ حق جہاده وعملت بکتابه واتبعت سنن نبیه صلی اللہ علیہ وآلہ حتی دعاک اللہ الی جواره فقبضک الیہ باختیاره والزم عداءک الحجۃ مع مالک من الحجج البالغۃ علی جمیع خلقه. اللہم فاجعل نفسی مطمئنۃ بقدرک راضیۃ بقضائک مولعة بذكرك ودعائك محبة لصفوة أوليائك محبوبة في أرضك وسمائك صابرة على نذور بلائك شاكرة لفواضل نعمائك ذاكرة لسوابغ آلائك مشتاقة إلى فرحة لقائك متزودة التقوى ليوم جزائك مستنة بسنن أوليائك مفارقة لأخلاق أعدائك مشغولة عن الدنيا بحمدك وثنائك. اللهم إن قلوب المخبتين إليك وآلها وسبل الراغبين إليك شارعة وأعلام القاصدين إليك واضحة وأفئدة العارفين منك فازعة وأصوات الداعين إليك صاعدة وأبواب الإجابة لهم مفتحة
ودعوة من ناجاك مستجابة، وتوبة من أناب إليك مقبولة، وعبرة من بكى من خوفك مرحومة، والإغاثة لمن استغاث بك موجودة، والإعانة لمن استعان بك مبذولة، وعداتك لعبادك منجزة، وزلل من استقالك مقالة، وعمال العاملين لديك محفوظة، وأرضاك إلى الخلائق من لدنك ناظلة، وعوائد المزيد إليهم واصلة، وذنوب المستغفرين مغفورة، وحوائج خلقك عندك مقضية، وجوائز السائلين عندك موفرة، وعوائد المزيد متواترة، وموائد المستطعمين معدة، ومناهل الذماء مترعة. اللهم فاستجب دعائي واقبل ثناي، واجمع بيني وبين أوليائي بحق محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين، إنك ولي نعماي ومنتهى منايا وغاية رجائي في منقلبي ومثواي. أنت إلهي وسيدي ومولاي، اغفر لأوليائنا وكف عنا أعداءنا، واشغلهم عن أذانا، وأظهر كلمة الحق واجعلها العليا، وأدحض كلمة الباطل واجعلها السفلى، إنك على كل شيء قدير. مبعث کی رات کا تیسرا اہم ترین عمل یہ دعا پڑھے کہ جسے شیخ کف امین نے بلد الامین میں نقل کیا ہے کہ شب مبعث اس دعا کی تلاوت کرے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم انی اسألک بالتجلی العظم فی هذه اللیلۃ من الشهر المعظم والمرسل المکرم أن تصلي على محمد وآله، وأن تغفر لنا ما أنت به منا أعلم، يا من يعلم ولا نعلم. اللهم بارك لنا في ليلتنا هذه التي بشرف الرسالة فضلتها، وبكرامتك أجللتها، وبالمحل الشريف أحللتها. اللهم فإنا نسألك بالمبعث الشريف والسيد اللطيف والعنصر العفيف أن تصلي على محمد وآله، وأن تجعل أعمالنا في هذه الليلة وفي سائر الليالي مقبولا، وذنوبنا مغفورا، وحسناتنا مشكورا، وسيئاتنا مستورا، وقلوبنا بحسن القول مسرورا، وأرزاقنا من لدنك باليسر مدرورا. اللهم إنك ترى ولا ترى، وأنت بالمنظر الأعلى، وإن إليك الرجعى والمنتهى، وإن لك الممات والمحيا، وإن لك الآخرة والأولى. اللهم إنا نعوذ بك أن نذل ونخضع، وأن نأتي ما أنه تنهى. اللهم إنا نسألك الجنة برحمتك، ونستعيذ بك من النار فأعذنا منها بقدرتك، ونسألك من الحور العين فارزقنا بعزتك، واجعل أوثار ضاقنا عند كبر سننا، وأحسن أعمالنا عند اقتراب آجالنا، وعتل في طاعتك وما يقرب إليك ويحظي عندك، ويظلف لديك أعمارنا، وأحسن في جميع أحوالنا وأمورنا معرفتنا،
ولا تكلنا الى احد من خلقك فيمن علينا وتفضل علينا بجميع حوائجنا للدنيا والاخره وابدا بابائنا وابنائنا وجميع اخواننا المؤمنين في جميع ما سالناك لانفسنا يا ارحم الراحمين اللهم إنا نسألك باسمك العظيم وملكك القديم أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تغفر لنا الذنب العظيم إنه لا يغفر العظيم إلا العظيم اللهم وهذا رجب المكرم الذي أكرمتنا به أول أشهر الحرم أكرمتنا به من بين الأمم فلك الحمد يا ذا الجود والكرم فأسألك به وباسمك الأعظم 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 الأجل الأكرم الذي خلقته فاستقر في ظلك فلا يخرج منك إلى غيرك أن تصلي على محمد وأهل بيته الطاهرين وأن تجعلنا من العاملين فيه بطاعتك والآملين فيه لشفاعتك اللهم اهدنا إلى سواء السبيل واجعل مقيلنا عندك خير مقيل في ظل ذليل وملك جذيل فإنك حسبنا ونعم الوكيل اللهم اغلبنا مفلحين منجحين غير مغضوب علينا ولا ضالين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إني أسألك بعظائم مغفرتك وبواجب رحمتك السلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم دعاك الداعون ودعوتك وسألك السائلون وسألتك وطلب إليك الطالبون وطلبت إليك اللهم أنت الثقة والرجاء وإليك منتهى الرغبة في الدعاء اللهم فصل على محمد وآله واجعل اليقين في قلبه والنور في بصره والنصيحة في صدره وذكرك بالليل والنهار على لساني ورزقا واسعا غير ممنون ولا محظور فارزقني وبارك لي فيما رزقتني واجعل غنايا في نفسي ورغبتي فيما عندك برحمتك يا أرحم الراحمين ذكر کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے الحمد للہ الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا
الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا
الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا
الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا الحمد لله الذي هدانا لمعرفته وخصنا بولايته ووفقنا لطاعته شكرا شكرا سجدے سے سر اٹھانے کے بعد اس دعا کی تلاوت کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم انی قصدتک بحاجتی واعتمدت عليك بمسألتي وتوجهت إليك بأئمتي وسادتي اللهم انفعنا بحبهم وأوردنا موردهم وارزقنا مرافقتهم وادخلنا الجنة في زمرتهم برحمتك يا أرحم الراحمين